باش تعتق راسك راه ما كاينش الحل، فهمتيني؟ So you have to do ال chimiothérapie، وما يمكنش تقول بحال هذا الهضرة حيت انت ماشي في نفس ال situation. Mais اش غتقول مثلا؟ هو let's say مثلا، let's just assume انه هو ما عندوش la CNSS، اشنو غيدير؟ Give a solution. الشرح. شوف. ما البسيوش الدراري في يوتيوب. يوتيوب. على الأقل هناك شيء عادل في هذه الحياة، أننا سنموت جميعا. اكتئاب. فين العائلة ديالي؟ فين الولاد؟ فين البنات؟ عم الحزن، راحت البهجة، ذهب السرور. شتو خبرها صاحبي، فهمتيني؟ بدا مزيان و décala، فهمتيني؟ تكون وقعت شي حاجة ديال بصح. غبر ديال بصح، شحال هادي ما شفتو. أطول مدة ما شفتونيش هي هادي، ولكن راكم عارفين كلشي راه في خبارو، وتا اللي ما في خباروش هي تولي في خبارو. المهم تعرفوا عليا أنا، النشاط، الحيوية، الحياة، السعادة، من هو كاين. هاد الفيديو كله سلبيات، ونقدرش نقول لك شي شهرين اللي ما شتينيش فيها 120 يوم، 60 في 60. دوي مع داك الصرصار يسكت. ما عندي ما ندير لها اخويا، داكشي اللي كاين، it's part of the stream. دازت من اقوى الايام عندي، 60 يوم اقوى ايام. واش مجوج؟ هو مجوج، بان لي الخاتم في يدي. واش مجوج؟ ياك؟ OK. تزوج شي عامين هادي. خاف من الموت ولا تقولوا لا راه بنادم جا المرض كدا ورام كدا تزرع هذاك الموت الله العقاب كدا. بالعكس انا دوم مش نخافش منهم، انا مش نخافش من الله كاع. علاش؟ حيت عارفو رب كريم، رب رحيم، رب احسن من العيشة اصلا هنا. اللهم تلاقى معاه، اللهم يعذبك هو بعدا، اللهم طلع عدوك ولا يبقاو يعذبوا فيك هادو، اللهم طلع عند الرفيق، اللهم الرفيق الاعلى. انا لا اخاف الموت، لا اخاف سكرات الموت. بالنسبة لي بحال شي l'orange جر ال prise طق طق يلا تفصل سير العالم. لا، اللي تيخليك تخاف الموت هو انه كتبغي انت واحد الناس ودوك الناس كيبغيوك. هذا هو الشيء الوحيد اللي تيخليك انت تخاف من الموت، تترعد منه. مسكين، ما بغيتش نضحك على هادشي هذا، ولكن تبدا دير هو الفيديو، والفيديو فهمتيني like serious as fuck وداك الشيء، وكيخرج شي لعبات من عنده وما الى ذلك، ودايز واحد خونا مول الحديد اللور، فهمتي، يقول اللي عنده الحديد، اللي عنده شي شركة، اللي عنده لا ما كاينش القلاوه صح، لا حول ولا قوة الا بالله، اللي عنده شي حاجة قديمة. بيا بيا. بيا، اسمع. اسمع. تخاف من سي زين. ترعب منه، ترعب. كذب عليكم الدراري. دريويش الدريري هذا ما فهمش مسكين اش وقع ليه بالضبط، حق الله. كان غادي مزيان اصاحبي، بدا في stream اللعيبات، هو قديم بدا في يوتيوب، كان يجي اللعيبات في يوتيوب goated as fuck، رجع دار كيك واللعيبات، داز داكشي زوين في الاول، من بعد شتو خبر اصاحبي. دابا كيشرح لهم علاش غبر واقيلا. الدراري هنا في لقاو عندي ورا في هاد البلاصة هنا. مسكين. OK. شي ما راه كيبان لك اصلا دابا شفتي فيا مزيان، اش بان لك هاد البلاصة هادي normal، وهنا شا كتبان واحد شوية. راكم عارفين نتوما السبيطارات، عندك اللعيبة وتبان، نبداو نديرو ال chimio، نبداو نديرو هادي، نبداو وصلت كاع ال chimio، ما عرفت اين stage عنده ال cancer. وطلع الوجه صعيب الوجه. Hopefully بعدا يكون غير، hopefully بعدا يكون غير شي stage ماشي متقدم اصاحبي. نديرو هادي. مشيت اخويا تما دوزت واحد 30 يوم، في 30 يوم في السبيطارات ومع دوك الناس اخويا اللي هضرت معاه تيقول لي اخويا سير دوز داك شي ايامات في داركم اخويا وبلا ما دير اخويا ال chimio. تيقول لي ندمت اخويا على درت، طلعت انا تيقول لي اخويا كنت بخير، درت ال chimio من نهار درتو وانا اللور اللور، من نهار اخويا وانا طايح على فمي هنا وتيديني في رزقي، وهذا ضرب لامي. ال chimio صعيب هذا اول حاجة، ال chimiothérapie صعيب ديال بصح، like خاصك الصحة، خاصك القلاوي ديال النحاس. ولكن if الى هو الخيار الوحيد باش تعتق راسك، راه ما كاينش الحل، فهمتيني؟ So you have to do ال chemotherapy. وما يمكنش تقول بحال هاد الهضره حيت انت ماشي في نفس ال situation. Mais اش غتقول من غير هادشي هذا؟ حيت ما عندكش des choix اخرين من غير ال chemotherapy. و à part ça، فهمتيني، داك القلاوي غالي وما عرفتش واش تيدخلوه في la CNSS ولا لا، واش هو اصلا عنده la CNSS. تفرقع بوحدو. قولي لي هو انا عارفهم هما تيدوا الفلوس وتيدقدقوا بنادم. هاد الهضرة بلا ما يقولها، بلا ما نكون انا ماشي تما وداك الشيء. انا عارف هاد الشيء، انا اصلا هاد الشيء جاني ولاتي باينه. علاش؟ لانه انا الوالدة هي عانت من نفس المرض، طاحت في الفراش، وما تيهمنيش انا انه كيفاش؟ Hold on، واش السرطان وراثي الدراري؟ زكريا، السرطان وراثي؟ مشى زكريا. الدراري، السرطان وراثي؟ هادي ما كانش في راسك. كاين اللي وراثي، كاين اللي وراثي. ياك كاين؟ كاين اللي بعض وراثي وكاين اللي كاين بعض ولا كل شيء؟ لا، شي وحدين. Yeah، okay، fuck، okay. عانات من نفس المرض ولا طاح طريحه الفراش واحد. هادشي يهمنيش، هادشي كله كاع ما تيهمني، لانه تيبقى قدر ولا نسميوه كيف ما حبيتي انت كاع، ولا مكتوب ولا اللي حبيتي، المهم ترضى به. مشيئة مزيانه، ولكن اللي غيمرضك في هاد المشيئة راه ما غيخليوش مشيئة الله تمشى فيك. انا كما انا مخليها دابا، راه من غيشدوك السبيطار، راه قلت لك الوالده راه شدوها في السبيطار، داو لينا رزقنا، رزقها كامل داو تما، في الاخر ماتت، رزقها كله داوه ليها. خاصك تعرف كمية المعاناة اللي تيعانيو مرضى السرطان اللي دوا عليهم واحد السيد دابا واقيلا في الحبس، لا ما خفت نكذب، قال لهم مرضى السرطان واقيلا، لا ما خفت نكذب، راه في الحبس واحد السيد. ميداوي ولا شكون؟ راه ما يمكنش كمية ديال شحال تيفرسوا الناس مرضى السرطان، تيفرسوهم في المغرب، ما يمكنش، ما يمكنش. عصابة الأدوية كتفرسهم، عصابة المستشفيات، الطبيب عارف راه بنادم كلاه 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 المرض. In my opinion ماشي هو. شوف، في المغرب ولا في العالم الثالث en général شوية طالع، ولكن الصاط راه مرضى السرطان في العالم كامل صاحبي راه they go through the same shit الصاط، راه من نفس المصير ونفس هذاك الشيء كامل وكيحلبوهم الفلوس والحالة حاله وما الى ذلك. كتبقى كتمشي داك chimiothérapie وتخلص الفلوس والفريع وهادي وجي شري هادي ودير هادي ودير هادي ودير هادي، وفي الاخر nothing. ولكن it depends عاوتاني على حسب اينا stage انت، اينا stage، واش ال stages، ال final stages في هذاك السرطان ولا les stages الاولين، على حسب عاوتاني. راه ماشي السرطان كامل، راه بزاف ديال الناس بكري. لا، راه بزاف ديال الناس كان فيهم السرطان وما بقاش فيهم دابا. دابا they're cancer free اصاحبي، they're cancer free. راه ماشي كلشي تيموت بالسرطان، not everyone. ولكن صعيب صراحه، صعيب. الله يكون في العوان الصاط والله يصبروا. It's a different fight، it's a different fight، it's a different fight. حرب بوحدها صاحبي، حرب بوحدها ديال بصح. اللي عندك واحد الدواء، طبيب ثاني contrat مع واحد الشركة ديال واحد الناس، فهمتي؟ لا ديفاين، حنا في Discord. ديال الادوية تيصيفطوا نيشان. اي، of course كاين هادشي. خويا برا برا برا. باش الحليب يكون غير في هذاك ال cercle ديالهم هما. برا تشيق برا برا، ما فهمناهاش شنو تدير حنا هاد البرا هادي. كانت الدكان الوالدة ما فهمناهاش لدابا. 700 درهم، من نجيب لهم انا 700 درهم؟ حدهم يبداوك شي حدهم. دابا تكون انت باقي في الصحة ديالك، واخا عندك الورام هنا ولا في شي، كتكون باقي عارف شنو تدير وكذا وهادي، ولكن حدك تيديروا لك ال chimio، حدك تيدخل فيك ال chimio وتيبداو يتمسحوا لك الحجبان وتبدا صافي تبدا تخور القيوه ديالك وتطيح في الفراش. شي تقدر تكون غا مازال غضرب واحد 3 سنين انت هاد الورام ولا 4 سنين هادي فنيك، غضرب ال chimio غتفنى في العام الاول، ما غتزور السبيطار ما غتنعس. نقول لك هذه حقيقة وماشي شي واحد تيقول لي ولا جايين حنا نقولوا لشي مريض لا ما تمشيش. انا مريض وما غنمشيش، انا على راسي. ما عنديش اخويا شي فكرة على هادشي، ما نكذبش عليكم الدراري، ما عنديش شي فكرة على هادشي هذا، ما نكذبش عليكم. انا في نظري it depends على اينا stage واصل فيك هذاك ال cancer. في نظري انايا صد اينا stage واصل فيك هذاك ال cancer. ال chimiothérapie كيمشي مع، فهمتي، كيخدم البنادم. اللي فهمتيني درجات متقدمة في هذاك ال cancer. Mais الا كانوا درجات متاخره، ما عرفت، صعيب الحال، صعيب الحال. اما انت كمريض سير. انا الوالدة كانت مريضه بالسرطان، مشات تما، مشى لها رزقها ومشات هي، مشى لها رزقها اللي هو رزقنا ومشات حتى هي، فهمتي؟ Oui, exactement خويا اسماعيل، exactement. وما دارت سالوا معاها هي والعاقتها، هي والعاقه ديالها. ما كاينه البراوات والعالم، هزنا وتجيب الدوايات، هذه كاينه قد دكا تدير 800 درهم، هذه لعيبة وكذا. ما شفنا والو، ما شفنا حتى لعبه. الله يواليها برحمة الله. والعاقه مشات وتعاودوا لي انا نفس القانه، والله لا تعاود لي. انا راه غنبقى بحال هكا حتى غنبدا نحس في صداع ما كاينش ديال مو شي ضرب ليا في الجمجمه، وغنطلع وغنتسدر، وان الله غفور رحيم. نكذب عليك، انا راه ماشي حاشي مع مور، غنخرج للغرفة ويداويوك تما ويقلبوا لك هنا هنا. حاتم عمور كاتين straight. يا ال chimie، ضرب مو بالكيماوي تاع حجبانه ويطيحوا. هادشي اللي غيطرى لك هنا، صافي. ماشي راه سيباستيان هالر خرج للغربه وداوى وكدا وما كاين. اخويا اصلا بعض المرات نكذب عليك، نكذب عليك، انايا 30 عام حلوه، بقى فيا الفاته، ما عندي ما ندير ليه، تا هو تا انا كبرت بحالو هنا يعاود ما بقيتش راه انا ما واش الفاته، واش عنده شي وليد؟ اه، عنده ولد، عنده ولد. اه OK، صعيب هادشي الدراري، صعيب. ودابا صعيب. هو صعيب. دابا هو هادشي صعيب. داز قدام عينيه مع مو. راه هي هو داز هادشي قدام عينيه، وداز من ديك القواده تاع السبيطارات وعرف التخاور وما الى ذلك، فهمتيني؟ So داك الشيء يكون خلاه فاشل، يكون غير ما حاملش هادشي اصلا ديالو. صعيب الحال اصاحبي، خويا الله يشافيه، صعيب هذا القلاوي بزاف، الله لا يطيح شي واحد في هذا الشيء اصاحبي، ما صعيب. غندوزوش، ما بقيتش، ما عندي ما ندير ليه اصلا. انا عمرني غنشعر انه هو يتعذب ولا بقى بدون اب ولا. انا ديك الساعة نكون صافي طفايت، صافي طفيت. انت بعض المرات عاوتاني تنبقى جالس، شنو نقول؟ شنو غنبقى في البلاد؟ شنو غنبقى نشوف فيها؟ شنو غنبقى نشوف مع منها اصلا عايش انا؟ هذا مكابيت ولا القحاب يحاول 14 ودري واللي ما بوليسي تيشد في الرشوه، مجتمع مقوده عليه، ما قاري شي ولد القحطه. ما الواقع الغريب جدا بقى فيه ال terrain، انا نموت وما غندخلش ليه. هذا هو اللي بقى فيه انايا. صعبوني تنضحك دابا ولاد القحاب، ولفوني ولاد القحاب ما ضحكتش، صعبوني نضحك. علم الله ولاد القحاب وليت عايشه في الكافيين، فاش هادشي تيسخفني وليت بحال تندوخ، بحال تندوخ. ولكن بالرجوله بدات ترجع لي القوة شويه، حيت الشهرين هادي اللي دوزتها منعزل على العالم وساد على راسي، حسيت بهادشي شي يزيد يجعل. اه OK، so هادشي اللي خلاه يغبر، هادشي اللي خلاه يغبر. خويا صعيب هادشي ديال بصح. عشت، شوف، ما عادش ندخل كري في هادشي، ولكن انا عندي تجربه انا في ديال السبيطارات وصل للسبيطار وما الى ذلك. يعني عشت الطفولة ديالي انا من I think من انا عندي 7 سنين حتى ل 18 سنة ولا 19 سنه، عشتها في السبيطارات ديال الدوله، فهمتيني؟ يعني كل سيمانه بعدا عندك، كل سيمانه عندك واحد اليومين ولا 3 ايام شاد الصف وخاصك تخلص الصندوق ومع امك وما الى ذلك. يعني هاد القواده انا عشتها، ولكن ما عشتها بطبيعة الحال، ما دوش، ما كانش فيها شي cancer ولا شي حاجه. Mais انا دوزت هادشي مع عينيا صح، يعني دوزت هاد القواده هادي مع عينيا، وسير واجي وتسنى الطبيب وما كاينش، والصداع والقواده وما عندكش فلوس والوالدة تمشي تتسلف. قواده ديال بصح. السؤال في هادشي هذا كامل، واش هادشي اللي فيه يقدر get treated outside Morocco، like في شي بلاد اخرى من غير المغرب؟ واش اولا واش هو في مراحل متقدمة ولا متاخره؟ هادشي اللي بغينا نعرفوا، الحالة ديالو فين بالضبط. Hello. Hi لوليد فاين. How are you doing? Sad Ça va. topic. كلشي هو هذاك، الله يحفظك. Thank you. لا لا، sad topic. Yeah, alors by the way، كنت جيت مع السؤال، يتكان ولكن ما خاصش يكون العلاج ديالو في المغرب باش تعاود la CNSS. هذه هي la condition. الا كانت شي حاجة كدار في المغرب، as far as I know، ما يمكنلكش دير برا ولا خلص في جيبك. Mais برا راه it's very expensive. It's very expensive. راه مشيتي لبرا، حيت فين حدا فرنسا راه everything is free، ولكن if you are French، if you're not، راه اقل حاجه. ولكن اللي مرض بالسرطان في فرنسا فابور واقيلا، ياك؟ اه، ولكن حنا المغرب تمشي لفرنسا باش تداوى راه غتخلص des sommes crazy زعما. Non، ما كتعقلش عليك فرنسا كداوي. كاين جمعيات. حيت جمعيات. Good luck، good luck. Good luck، good luck with that. فهمتي؟ قد تبقى كتسنى دوك الجمعيات حتى الواحد يموت. كاين، انا اللي بلاتي عافاك، انا اللي عارف كاين واحد الملف تدفع la CNSS ديال الامراض المزمنه وكيتكلفوا لكم بكل شيء، هادشي اللي عارف. ولكن oui، exactement، ولكن حنا تنهضروا عاوتاني على PCH. PCH he's never worked a 9 to 5 in his life، so I don't think واش هو عنده la CNSS، لا اعتقد ذلك. ودابا ولات obligatoire، donc je sais pas. شحال هادي خاص تكون خدام باش تكون la CNSS، دابا not anymore. قد تمشي تحط لهم 150 درهم ولا شحال في الشهر كتولي عندك la CNSS. As far as I know، that's the new rule. لا، راه فهمت، ولكن كي غيدير لها؟ ما فهمتش كي غيدير لها. دابا هو مثلا، هو let's say مثلا، let's just assume انه ما عندوش la CNSS، اشنو غيدير؟ Give us solution. صراحه I don't know anymore، because الراميد ما بقاش، حيت الراميد عوضوا بهذه القضيه. يا الراميد حيدو. Voilà، عوضوا بهذه القضيه لانه كتخلص un minimal et puis après شنو نقول لك؟ Les charges تاع ال chimiothérapie في المغرب شحال تيوصلوا مثلا؟ I have no idea. You see what are we talking about? لا، I have no idea. شتي على قواده؟ It's fucked up. This is life. ما تعرفش يجيك، ما تعرفش انت فين كاين. تكون بخير، tranquille، تخرج لك شي حاجه من الجنب. Après انا je sais pas، في هذا le cas واحد الله يسترجع un cancer اللي داو في الدوله، واش normalement c'est gratuit normalement؟ ما عرفتش. حيت انا اللي عارفه في بحال دابا اللي مشيتي clinique كتخلص وموراها كيرجعوا لك. En fait la CNSS كتدير la prise en charge la prise en charge ديال واحد pourcentage و le reste كتخلصو وكترجع لك. المهم واحد le truc، mais normalement في الدوله. لا، كترجع لك سميتو، كترجع لك pourcentage كبير باش تكونوا فاهمين، فهمتيني؟ دابا انا بحال مثلا ولكن في ال clinique. في ال clinique، دابا بحال ولكن الدوله. بلاتي عافاك، دابا بحال مثلا انا الوالده عندي ملي كانت درت العمليه، ملي كنت خلصت الفلوس في ال clinique ومشاو la CNSS وداك الشيء كامل حتى واحد 10 ايام ورجعوا لي نفس ال same money زعما. Yes، قلت هذه حيت clinique، yes، you have to pay، they give you back. But normalement في l'hôpital الدوله you don't pay at all. ما سمعتكش، شنو؟ في l'hôpital ديال الدوله ما كتخلصش كاع. لا، ما كتخلصش كاع، ولكن عاوتاني ال procédure راك عارفه، تنهضروا على l'hôpital ديال الدوله. كتعطل I think. ما I don't know. دابا هو اللي غادي يكون عارف، حيت هو عاش هذا الشيء مع الام ديالو، لانه هو قال لك، فهمتي، ان هذا الشيء génétique، كان في الام ديالو نفس ال cancer، نفس المرض. الله يستر لي كيدوزو، الله يستر. Well، what can I say؟ It's very sad. It is. مثلا هاد القضية عرفتها when المهم a member of my family got it in France. تما كتلقى différence، c'est pas غير الطب وصافي. بحال فهمتي، كيجيبوا لها الطاكسي للدار باش تمشي به l'hôpital. لا، داكشي كامل de ménage، yeah، كتجي للدار باش ديها الحصه ديالها ديال ال chimio، كتجي femme de ménage زعما old lady، donc she كانت تهلا في راسها بوحدها، كتجي infirmière مره مره تطلع عليها. C'est هاد les petites choses اللي you feel بحال you are appreciated في شي بلاد. Exactly، هنا. دابا that's little issue. Yeah. فهمتي؟ قرر صافي، شهرين ما بوستيت شي فيديو، تخيلها، شهرين وانا مريح. شنو نقول دابا؟ راه ما فهمتينيش، راه ما تنخافش، راه قلت لك نعم، ما تنخافش من الموت، راه عارف كنا نموتوا، كل شيء يموت. دابا انا اللي شي خلاني هو بحال قلتي دابا انت جا عندك شي واحد وقال لك حنا راه كنا نموتوا، ولكن انت تقدر تموت في هذا العام. اصلا انا Yeah، I don't want to laugh، ولكن انا فهمتيني، انا when I feel sad كنضحك، فهمتيني؟ I'm like I don't know how to نعبر على ديك ال sadness ديالي من غير شي ضحكه، فهمتيني؟ Mais هاد اللعبه ديال اللي قال، عرفتي شحال مقوده؟ ما يمكنش. هاد اللعبه ديال انكم انا ما تنخافش من الموت، ولكن فهمتيني، راه انتم ولكن انت غادي تموت دابا. That's fucked up. Wow، شحال fucked up اصاحبي. الدراري. We need to do a GoFundMe for بسيوش. Can we do it الدراري؟ نصاوبوا ليه GoFundMe. باتي كيتجمعوا الدراري streamers ديما وتيديروا ديك ال plan. Yes، خاصهم يتجمعوا دابا كلشي، ماشي غير streamers، everyone. We need الدراري، we need to do بعدا حنا ديالنا، هاد الدراري ديالنا، we need to do GoFundMe الدراري. اي حاجة راه تنفع. زكريا، تقدر تقاد لنا شي GoFundMe عافاك؟ We can raise money. داكشي فيه سميتو قانوني، ولا خص شي واحد في المغرب اللي يصيبو. وكيكون فيه الوراق، حيت يقدر شي واحد يديرها ويدي الفلوس. راه صعيب شويه. Can we raise him الدراري؟ Can we raise him money؟ هو لا، hold on، hold on، ما كاين لا GoFund. Can we raise him money هنايا عافاكم؟ Can we raise him some money wherever نديرو PayPal، شي لعبه، anything like نديرو مثلا واحد ال max ديال واحد 30,000 درهم مثلا، نقدروا نصيفطوها عليه مثلا ديالنا حنايا، فيها فلوسي انايا وفيها فلوسكم نتوما. Can we do it؟ بعدا حنا من عندنا هنا، من عندنا حنايا، عاد ديك الساعة other people. كاين Kick ديالو، يقدروا يصاوبيو الدراري في Kick ديالو. واش هذا؟ هذيك عاوتاني بوحدها. Of course he's a streamer and he's a YouTuber، يا بسيوش. YouTuber هو. Can I get ال link ديال الفيديو سما نحطو في ال chat؟ 'Cause ما حطوش من البداية. ال link ديالاش؟ ديال la vidéo ديال هادشي. Okay. Thank you. يعني مرحبا. منعزل على العالم وساد على راسي، حسيت بهادشي شي يزيد يجعل عليا، فهمتي؟ انا نقرر صافي، شهرين ما بوستيت حتى شي فيديو، تخيلها، شهرين وانا مريح. شنو نقول دابا؟ راه ما فهمتينيش، راه ما تنخافش، راه قلت لك انا ما تنخافش من الموت، راه عارف كنا نموتوا، كل شيء يموت. دابا انا اللي تيخلعني هو بحال قلتي دابا انت جا عندك شي واحد وقال لك حنا راه كنا نموتوا، ولكن انت تقدر تموت في هذا العام. اصلا انا خويا صاد الدراري هادو من واو. كنا نموتوا. It's fucked up. في commentaire. واحد تيقول لي السرطان génétique، واحد تيقول لي خويا مهدي بحث على الصيام بالماء كيحارب الخلايا. لا حول ولا قوة إلا بالله. This is fucked up. علامة صح. الدراري، شوف اش باغي ديروا، انا معكم، whatever. شوف اش باغي ديروا، انا معكم الصد. Let's raise him some money. Let's do whatever، فهمتيني؟ اللي بغيتو تعطيو. اللي عطيناه مزيان الصد. اللي عطيناه مزيان، لانه ما نكذبش عليك، انا بغيتو يفايت هذا ال fight، حيت اعتقد ان داكشي اللي عنده غير في البدايه. So انا بالنسبة ليا خاصو vraiment خاصو يدير داك ال chimiothérapie، داك القلاوي كامل اصلا، واخا داكشي كامل he needs to go for it الصاد. خاص بالاول تسول بعدا فين وصل، في اش من مرحله، واش باقي بغا كذا، يقدر يكون فشل هو ما بغاش. وراه هادشي هذا وحق الله بلاتي عافاك. صابر راه عشير ولا يقدر يعيط لك، يعيط عليه. بلاتي بلاتي، واش بسيوش عندي هنايا؟ انا عندي بسيوش واش صاحبي. ما حالو شي جو هذا، بغيت تلقى تليفون وبغيت تفرقع، فهمتيني؟ يلاه حط الفيديو بساعة، يعني راه كلشي غيجي. لا لا لا، بغيت تلقى تليفون وبغيت تفرقع ما يجاوبش. خصنا شي ريب ديالو ولا شي حاجة، خصني شي ريب ديالو راسك. ماشي نقول خويا واحد دقيقة عافاكم. صوني صوني الصابر، حيت يقدر يكون علم الصابر قبل ما يحط الفيديو. Ça marche. انا صيفط ليه جاوبني الدراري، صيفط ليه واحد ال audio فيها طار، خاصو يعطينا الريب باش نجمعوا ليه شي حاجه. الدراري ضروري. انا ما I don't know صاحبي، والله I don't know what to say، والله لا I don't know what to say يا صاحبي. فنيك غتضرب ال chimio، غتفنى في العام الاول، ما غتزور السبيطار، ما غتنعس. نقول لك هذه حقيقه، وماشي شي واحد تيقول لي ولا جايين حنا نقولوا لشي مريض لا ما تمشيش. انا مريض وما غنمشيش، يعني انا على راسي، اما انت. زكريا، زكريا. Oui. كاسكيتي، alors علاش هاد سميتو، علاش هاد ال face cancer كيكون صعيب؟ واحد قريب للدماغ يكون العمليات صعاب، حيت راه خصو يفتحوا ليه باش يحيدوه. Okay، so literally عنده tumor، عنده ورم في الوجه ديالو. Big Pharma خويا. غالي وغالي. Big Pharma خويا، حوال القروض راه كاين everywhere. Big Pharma راه ولاد القحاب في العالم كامل، راه ماشي غير هنا صاحبي، راه ولاد القحاب في كل شيء. Les sociétés pharmaceutiques صاحبي راه ولاد القحاب في العالم كامل. اصلا ما شفتيش ديك نهارات ميل، ديك نهارات انا شفت فيديو ديال ميل جيبسون مع جو روغن، ما عرفتش شفتيه اخويا زكريا، تيقول لي انه ثلاثة ديال صحابو كانوا stage 4، كانوا stage 4 ديال cancer، ومشاو شربوا شي لعيبات، لا ما عرفتش، داك الحبس، داك ال cancer بحال داك ال cancer بحال ما كانش. Cancer is big business صاحبي. I truly believe انهم عندهم اصات، عندهم عارفين اصات، لا سميتو، عارفين الدواء ديال هاد القلاوه هذاك، ولكن هما ما رابحينش في الدواء، رابحين في انهم، فهمتيني، في هاد الشيء هذا كامل، طق طق ما انا كامل طاطا، ويحلبوك مزيان وما الى ذلك، وداخله في واحد اللعيبة اخرى. واش ما تيبانش لكم الدراري، واش ما تيبانش لكم ان العالم باقي واحد في حنا شحال من نسمه كاينه في العالم؟ 8 المليار je pense، 8 المليار ياك؟ كاينه 8 المليار. ما تيبان لكمش انه، فهمتيني، حتى هادشي داخل فيه انهم يحاولوا يكونتروليو البشر فوق الارض باش ما يتزادش بزاف ديال بنادم ويكثروا عاوتاني، فهمتيني، ويمشيو ال resources، surtout الماكلة وما الى ذلك. هي فهمي، so كيخرجوا لك بزاف اللعيبات باش more people، كثر ما بزاف تاع بنادم مات وقلال تاع بنادم اللي حيا، اكثر ما مزيانه بالنسبه لهم هما، بالنسبة لل leaders العالم كامل، فهمتيني. I think in my opinion، هادي in my opinion اصلا، وداك الشيء includes تا كورونا in my opinion.